كده يا اسطى. طب انزل نزل خلاص مش هعمل له حاجه. البنطلون بيقع مني واحده. ازيكم عاملين ايه؟ وجيت لكم بفيديو جديد وبحر فرحان عشان نازل دلوقتي. وخالد انا مش عايز اعلي صوتي بس قوي علشان خالد قاعد تحت تمام، وانا قلت له انا نازل اجيب ميه وطالع، فانا نازل له بالكلب بقى. احنا كده هو لابس بنطلون مقطع تمام، فانا البنطلون دوت انا هقطعه له، هبقى اديله بنطلون من عندي. يلا يا بابا. كيلو الرجول بقى ب 30 جنيه ب 8 كيلو وراك. الدنيا باظت. كنتش صح تعمل كده. هلا ده انا كنت يلا لما بشوفك محتاج بقف معايا. اهو ولا ايه ده؟ ايه ده اهو ولا بحر ايه ده؟ انت كده ايه ده يا اسطى؟ ايه ده يا اسطى؟ طب انزل نزل خلاص مش هعمل له حاجه خلاص. ايه ده يا اسطى؟ لا كاتش مش البطانية امك هتضربك. مش البطانية يا بحر مش البطانية. وقف معايا بس تمام. اوعى يا اسطى. طب ايه ده؟ طب ايه ده يا اسطى؟ كنا بنهزر. هروح. خليك تروح. البنطلون هيقع. مسكوا زي بعض. ايه ده؟ ايه ده يا واحد؟ ايه ده؟ ولا بحر ايه ده؟ وده ايه ده؟ ولا بحر يا اسطى ايه ده؟ ولا ايه ده؟ ولا بحر. لا البنطلون التاني. لا بحر. هطلع بحر. اقعد يا اسطى. طب اقعد ازاي؟ اقعد يا اسطى. اقعد اعمل لك خلاص يا جدعان انا جيت طلعت بحر. شوف لي حل عشان عايز اروح. طلعت بحر. مش هجيلك تاني. اجيب لك بنطلون تاني ولا اعمل لك شويه؟ انا عايز اروح لامي بجد. اصبر انت بتعمل ايه؟ خلاص كده باظ. يا اسطى باظ يا اسطى. ايه ده؟ اصبر والله ما عملوا لك شغل. طب دي ايه؟ قوم اقف كده. قوم اقف. بتكلم بجد والله. قوم اقف. انت بنقطع على ورا. قوم اقف بس. شرطة بجنية. النزاعة كلها اهو. سألت في حالك؟ لا والله يا جدعان مشتري ب 300 جنيه. هتصلحه ازاي؟ بص الحتة دي لو اتنت على الحتة دي هيبقى كده. بس كده يا عم. امشي كده امشي كده خطوتين كده. كده حلو. استعراضي. كل الناس هنشوفكم في فيديو جديد يا جدعان، والكلام هيبقى على موت. 7:30. بيع يا 2 ونص. تعالى بص. ريس. 3 ب10.